عارفين، في ناس بتحكي الحكاية وأنا هحكي الوجع. مكنتش في يوم اختيار، كان نصيب. من أول ما فتحت عيني كل مرة كنت أقول بكرة أحسن. كان بكرة يجي شايل وجع شديد. ضحكتي كتير، مش عشان كنت مبسوط، لكن عشان محدش يسألني مالك، لأن الإجابة كانت أطول من العمر. في ناس شايفة ابتسامتي لكن محدش شايف دموعي، محدش شايف الليالي اللي كنت بكلم فيها نفسي وبقولها تعبني لكنها كانت بتزيد. عارفين ايه يعني ايه تحس انك تقيل على كل اللي حواليك؟ عارفين يعني ايه تحب تحكي وتسكت لانك عارف ان محدش هيفهم حاجة انا اتعلمت ان السكوت احيانا اوجع من الكلام، وان الوجع لازم يكون باين في قلوب بتتزيف وبضحك وفي عيوني بتستخبى عشان محدش يشوف دموعها. أنا تعبت من كل يوم أمثل إني بخير وأنا مش من جوايا كل حاجة بتقع. كان نفسي مرة واحدة حد يبص في عيني ويقول أنا حاسس بيه، مش يحل مشاكلي بس يحس بيا. في ناس بتسيبني وفي ناس غيرتني وفي ناس علمتني إن الثقة غالية أكيد، مش بسهولة أصدق ولا بسهولة أتكلم، لأن كل مرة فتحت قلبي رجعت أقفل بنفسي. عارفين يا صح وجع إنك تبقى عايش لكن حاسس إن جزء منك مات من زمان. كل ذكرى بتوجع، كل مكان بيفكرني، كل أغنية بترجعني، وكل ليل بيفكرني إن الوجع لسه موجود. بس رغم كل ده أنا لسه واقف، يمكن تعبان، يمكن مكسور، يمكن تايه، لكن لسه واقف. لأن يمكن في آخر الطريق يبقى في نور، يمكن ربنا شايل فرحة كبيرة بعد كل الدموع دي، ويمكن كل الوجع كان بيعلمني أبقى أقوى. ولو سألتني إيه اسم حكايتك أقولك حكاية الوجع، حكاية كتبها الزمان وقرأها قلبي وعشتها روحي. ولو في يوم لقيت حد بيضحك طول الوقت ما تفتكرش إنه سعيد، ممكن هو أكتر واحد شايل وجع مخبي. وفي الآخر مش كل حكاية ليها نهاية سعيدة، لكن كل حكاية أكيد هتيجي يوم ويخلص. وخليك عارف إن بعد الدموع دي كلها ربنا شايل لك حاجة كبيرة، بس الصبر.